كيما دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اهلا بالناس اللي déjà كتفرجوا فيا، واهلا بالناس اللي اول مرة يتفرجوا فيا، واهلا وسهلا بكم في اول سلسلة غنديرها في قناتي واول سلسلة غنديرها في حياتي، اللي هي سلسلة تحضير اولى bac sciences maths في الصيف. ما كيعرفنيش، انا آية، انا هاد العام كنت كنقرا في cinquième، alors غنجي عندي اولى باك و I decided انني نكون علوم رياضيه، so انا اختاريت شعبه العلوم الرياضيه. وانا déjà خويا الكبير عاود لي على هاد الشعبة وعارفه بان هاد الشعبة it's very difficult، mais ماشي مستحيل انك تضرب فيها نقطة مزيانه. ولا بغينا نجيبو فيها مزيان خصنا نبداو التحضير ديالها من السمر. هاد السلسلة هادي غادي يبقى ينزل فيها الحلقات بشكل يومي ان شاء الله باذن الله، الا في حاله الا كانت شي مشكلة قدر الله. في هاد السلسلة هادي غادي نشارك معكم التحضيرات اللي غادي نديرها ان شاء الله باش نوجد الاولى bac sciences maths وباش نوجد en même temps الجهوي في الصيف. المهم انا اللي كنوعدكم به باللي غنشارك معكم كلشي، غنشارك معكم les maîtres، les leçons، les informations، غنشارك معكم كلشي بدون استثناء. وباش تعرفوا انني صادقه، دبرت على واحد document في جميع les leçons، يعني اسماء les leçons، يعني عناوين ديال les leçons اللي خصنا نكونوا ضابطينهم قبل ما نطلعوا العام ديالنا ولا bac sciences maths، ما بغيناش نلقاو حتى شي مشكل. و même temps طحت على واحد الاستاذ اللي غيعاوننا بزاف بزاف ب les vidéos، ب les posts اللي كيحطهم باش نوجدوا العام ديالنا ديال اولى bac SM من العطلة الصيفيه. شوفوا، انا غادي ننصحكم، المهم الا بغيتو ال document صيفطوا ليا في الخاص en انستغرام. هذا هو الانستغرام ديالي، غير كنصيفط لكم كلشي. وكنصحكم بلي كاملين دخلوا عندي الانستغرام، لان في الانستغرام كنكونوا قرابين من بعضياتنا بزاف. والله الا تما انا كنجاوب على كلشي في الخاص ان شاء الله. علاش؟ الا كانوا بزاف ديال التلاميذ نديرو شي groupe اللي نبقاو نشاركوا فيه التمارين ديالنا، نشاركوا فيه التمارين اللي غنخدموهم، الدروس اللي غنخدموهم. المهم انا كاع اللي ما غاديش نقدر نشاركو معاكم في اليوتيوب، يعني كبحال مثلا نشارك معكم الدرس ولا نشارك معكم التمرين بالتصاور وبهذاك الشيء، غادي يكون عندي في الانستغرام. المهم باش نقول لكم من الاخر، الهدف ديالي علاش درت هاد السلسلة هذه، sorry for the noise by the way، هو انني واحد الانسانة نقولها لكم، في الاول تكون عندي الحماسة وكنوض نخدم ونبدا ندير التمارين، mais كدوز واحد النهار يومين كاع على طولت، صافي كتبدا بشوية بشوية نتراجع، بشوية نتراجع، حتى ما كنبقى ندير حتى شي حاجه. alors كنرجع للعكزه ديالو، وخصوصا انه حنا تابعنا عام اللي مهم اللي بحال الاولى باك والدروس اللي مرتبطين مع ال bac، surtout اللي كملنا في شعبه العلوم الرياضيه، وعاد حنا مختارين اصعب شعبه. يعني كاع اللي اختاروا SM عارفين بانهم اختاروا اصعب شعبه اللي هي شعبه العلوم الرياضيه، فخصها discipline وخصها المراجعه، ولا بغينا نجيبو فيها مزيان خصنا نبداوها من العطله. فقررت انا ندير هاد السلسلة لان غادي نكون مزيره معاكم وغادي نكون ما كنخدمش بوحدي، لانه دابا انا كنخدم بوحدي وكنحس بالعكز وبعض المرات ما كنعرف شنو ندير. mais ملي غادي نكون انا وانتم كاملين هاد الساعة غادي نكونوا بصح عائله، غنكونوا عائلة حقيقيه. ما غاديش نبقاو نقول لكم like you are guys like my family، oh my god وكذا، لا، بصح غادي نكونوا عائلة لان غادي نشاركوا كلشي، وكلنا ان شاء الله حاطين واحد الجول اللي هو نمشيو ونجيبو نقطة زوينة لا في الاولى باك ديالنا ولا في الجهوي ديالنا ولا في الباك ديالنا، surtout ان الباك ولا كيتحط very difficult guys، oh my god. كتشوفوا ولا هاد الايام الاعوام كيطلع ال rythme ديال الباك، وحنا كنا ما بغيناش نقراو 12 عام من حياتنا ولا 13 عام من حياتنا، وفي الاخر نمشيو نديرو حتى شي حاجه. so sorry too much انه كنصور لكم في هاد البلاصة لان هادي عندنا فيها ربط، وانا كنت باغا نصور لكم في اكثر بلاصة كنقرا فيها اللي هي الصاله. يعني انا ما كذبتش عليكم، انا كنقرا في الصاله من الناس، ما كنجلسش في بيرو بحال دابا والتخربيق، يعني باش ما تاخذوش عليا الهضرة اللي هو. المهم انا هادية جدا، ولكن العائلة كلها جالسة الفوق، alors ما غادي تكونش عندي واحد الفرصة اني نصور لكم هكا ونكون كنهضر هكا. نقول لكم انا شنو déjà بديت قبل ما نبدا هاد السلسلة هذه، ولكن راه كانت اكبر غلط درتو لانني بديت بواحد الطريقة غلطه. فانا ملي مشيت دخلت عند ديك ال maître اللي قلت لكم صيفطوا لي في انستا وصيفطوا لكم، قال لك اول حاجة الا بغيتي تبدا توجد ال SM هو انك خصك تراجع كاع هذوك الدروس اللي درتيهم في ال cinquième وتكون ضابطهم. alors انا شنو درت؟ انا مشيت بديت بال logique. انا déjà راجعت الدروس ديال التسع، تخيلوا معايا، ونقصت الدروس ديال ال cinquième. على بالي انا راه ناضيه فيهم، وانا ما ناضيش فيهم، لانه ملي مشيت درت واحد ال test diagnostic اللي داروا معنا داك ال maître حطوه في ال post، لقيت راسي ما بقيت عاقلة على والو. ومهم. مشيت بديت نيشان في ال logique، وهذاك الدرس ديال logique هو كينقسم مجموعة ديال les parties. وانا صراحة مشيت عند واحد le maître اللي vraiment كيشرح بالتبسيط وكيشرح مزيان بزاف، اللي هو سميتو استاذ داوود maths، وكنصحكم به كاملين. شرحوا لي، mais الاصل ما خصنيش نبدا به. alors حبست عليه، وان شاء الله غادي نعاود نبدا من الدروس ديال ال cinquième. ومهم غنبداو ensemble، يعني اي حاجة غادي ندير غنشاركها معكم كما قلت لكم. واهم حاجة الانستغرام، لان الانستغرام كنشاركوا فيه كلشي ونكونوا actifs فيه اكثر. المهم ان شاء الله على العموم غالبا غدا ان شاء الله غنشارك معكم خطتي اللي غادي نوجد بها الجهوي. عارفه ان هاد السلسلة غادي تكون vraiment صعيبه، ما غادي تكون ممتعة وما غاديش تكون فيها المونتاج بزاف، لان غادي نبقى نشارك معكم داكشي اللي précieux. ما تنساوش ديروا like، subscribe باش يوصلكم كل شيء جديد ان شاء الله. I am very excited انني نبدا معكم هاد ال série هادي، اول مرة غندير فيها série في حياتي. sorry لانه اول حلقة كنصور لكم هنا، I'm so sorry صراحه، mais كنتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم، ونتمنى انكم كلكم تكونوا مستعدين، انه كلنا غادي نبداو واحد ال challenge اللي صعيب وغنبداو سنين اللي صعابين. تخيلوا معايا نمشيو من هكا، يعني من العطلة ديال ال sixième وندوزو مع بعضياتنا العام كامل ديال ال sixième، وان شاء الله نجيبو النقطة اللي كنتمناوها في الجهوي، وندوز عاوتاني الباك والعام ديالنا كامل ديال الباك، ونجيبو النقطة اللي كنتمناوها في ال bac، و après نمشيو نقراو التخصص اللي كنتمناوه. كيتبان لينا صعيبه، mais سولو اي واحد دابا دوز الباك، سولو اي واحد غيقول لك داز بسرعه. فنتمنى هاد الاعوام، شوف قد ما غادي يكونوا صعاب قد ما حنا غادي نخلقوا فيهم des souvenirs اللي يكونوا زوينين، des souvenirs اللي نعيشوهم ensemble، des souvenirs اللي يكونوا واعرين. فحنا قدها وقد اننا نمشيو ونجيبو مزيان. شوف انا واثقة من هادشي وواثقه من راسي. الحاجة الوحيدة خصنا نديروها هو نفضوا منا هذاك الشعور ديال النعاس والرغبة الشديدة في النعاس، ونوضوا نخدموا، لانه ماشي سهلة au même temps ماشي صعيبة au même temps ماشي مستحيله. يعني الصراحة هذا هو النوع ديال التفكير ديالي. اما تقولوا عاطيه راسها الايجابية بزاف، maybe، mais I trust you guys and I trust myself. عارفكم قادرين انكم ديروها، mais خصنا نبداو من دابا. Okay، خبركم هذه اول مرة غادي نبدا نراجع شي حاجة من الصفر. خبركم انا خايفة من الدروس ديال ال maths، sciences maths، اكثر ما خايفة من الدروس ديال الجهوي، لانه الجهوي اغلبية تيقول لك ساهل، تيقول لك ساهل وخصو غير حاجه. المهم انا غادي ندير شي برنامج ضروري وغادي نشاركو معاكم، غادي نقسمو به هداك الشيء اللي خصنا نوجدو فيه الجهوي، وغنقسمو هداك الشيء اللي خصنا نوجدو فيه الدروس ديال هاد السلسلة هادي. ما كتاثرش ابدا على الفيديو الفرعية اللي غادي نبقى نحطهم. هذه سلسلة كتحط بشكل يومي des vidéos على اللغه، على languages، على هادو كلهم غادي يكونوا كيتحطوا à part. alors هذاك غيكون بوحدو. كنبغيكم بزاف بزاف، نتمنى انكم كلكم تكونوا استمتعتوا بهاد la vidéo هادي. Welcome everyone، نبداو كاملين ان شاء الله ونوصلوا كاملين الهدف ديالنا، نجيبو نقطة واو، علاش لا 19، يا ربي يا ربي 19 يا ربي، oh my God. تخيلوا معايا نجيبو 19. شوف ما كاينش تخيل، هذيك هدف وغنسريو له وغنخدمو له وغنطلبوا من الله عز وجل يسهل علينا، وان شاء الله نديروه يا رب. وحنا غادي نديرو مجهود، الكمال على الله، ياك ياكم ياكم. يلا نبداو ال série ديالنا. I love you. بسم الله، توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Bye.